السلام عليكم، شلونكم؟ اليوم عندنا تحدي، فطومة وشموسة، نشغل لهم مولود ويسمعون بذانهم واقول لهم كم كلمة، اذا حكيت الكلمة وقالوا لي، يعني قالوا لي شنو قلت لهم، راح يحصلون فلوس. هسه شنو نشغل على الجهاز؟ نكنك على البلوتوث. هسه الصوت كلش قوي. تعال شموس، تعال مروان. هسه راح نبلش باول وحده منهم. يا شموس، تعال هنا، شلونك؟ ما تسمع طبعا. باع الكاميرا، على الكاميرا، باع هنا. هسه قول لي يا شموس. شلونك؟ شلونك؟ خشمك. شو اسمك؟ هاي اول نقطة. قل خشم، قل ايش قلتي له؟ شلونك؟ لا، ثاني. خشمك. قال شو اسمك؟ ايه. هسه انت يا صار، انت يا صار، انت يا صار، ايش انت يا صار؟ ها؟ انت يا صار؟ سنونك واقعة. سنونك واقعة. يلا جاوبي، لازم تجاوبي، جاوبي. سنونك واقعة. سنونك واقعة. شلونك واقعة؟ شلون ما راح تجاوب؟ زين، شيخ محشي، شيخ محشي، دوما. دوما. عافية. هسه تمن وباني. انت تمن وباني. تمن وباني. تمن وباني، صحيح. هسه راح نعطيه 5000، بس انت عندك هواي اخطاء. يلا خلينا نشوف خطوه. اوكي، ونرجع للمولود من جديد. اشتغل. عايشين. طبعا الصوت يعني قد ما تحكي من يجي. يلا شموسة سديها. شلونك؟ شلونك؟ مو هاي نفسها انت قلتي. قولي لها زلاطة. زلمة. سلامة. هاي شلونك؟ ايه بعدين لا تسمع؟ لا والله ما تسمع هذا البتاع. فيش خابور. ها؟ فيش خابور. فيش خابور. صحيح، تتباع مع الحليب. كباب. كباب. شيخ محشي. شيخ محشي. هاي شلون؟ سعلوبة. ها؟ سعلوبة. حلوة. حلوة، يلا عادي يعني قريبة، سعلوبة حلوة. فاطمة. فاطمة. نور. سعلوسة. سعلوسة. جاوبتها أحسن من عندك. مرقة سبينار. مرقة سبينار. مطي. لا لا مو شي. لا مو شي. الكلمات. جبار. جبار. جمانة. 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 ايش ما اسمع؟ كنت كلمة صعبة. بابا. لا. خريطة. عيد. خريطة. لا تنتهي. آخر. رب. ربط. ربط. رب. شنو بعد؟ ليه؟ إذا. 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 فازت فاطمة، فازت. هسه سألوني ليش؟ جمانة. شلونك؟ شلونك؟ ها؟ شلونك؟ لا. شلونك؟ شلونك؟ لا، غلط. شو أخبارك؟ رحنا للمدرسة، رحنا للمدرسة. شنو؟ رحنا للمدرسة، رحنا. رحنا للمدرسة. رحنا للمدرسة. شعرك مخربط، شعرك شوية مخربط. ها؟ شعرك شوية مخربط، شعرك. شعر؟ شعرك. شعر على أخ؟ تعال تعال لا، شنو؟ شعرك شوية مخربط. شعر على أخ؟ شعرك شوية مخربط. راسك شعر. شعرك شوية مخربط. يلا bye bye. bye bye bye. إلى اللقاء. شبيك؟ لا.